السلام عليكم يا رمضان. عليكم السلام ورحمة الله. هتقدم لنا النهارده عن الرولات بتاع مكبس العالم. الضي ده رقم دوت كام؟ 20 اهو. بس شغل زي بتاع الاستيراد بالظبط ايوه ده يا دوت رمضان. استيراد ايوه. تمام ودوت الجرس بتاعه استيراد برضه. تمام. 20 برضه طب اهو. والتاني الصغير ده بتاع كام؟ ده 12. دوت 12 دي اهو استيراد برضه. تمام. ده شغل الاستيراد صح؟ ايوه والضي بتاعه ال والجرس 12. بتاعه 12 واستيراد برضه. تمام. المحلي دوت بقى المحل اللي احنا بنعمله. كنت بتعمل ده في الاول. ايوه اتعلمنا عليه. اتعلمت الشغل على المحلي ده. ايوه تمام. عملت انت نفس الفورمه اللي هي بتاع الاستيراد اللي هي في الارض السمرة دي. ايوه دوت 20 برضه. تمام تمام. يعني ده الضاي اللي دوت هو 20 ده 20. ودوت 12 تمام ودوت المحلي ال 20. تمام. والبكرتين دول اللي برضو شغل المحل اللي في ايدك ده الصغير. ايوه دوت. فان كده اعمل قدم على الكاميرا الاتنين ده وده كده فالمحلي الاستيراد بقى. حط ده جر ده كده. اهو. ده الاستيراد صح؟ أمم. تسلم يا رمضان. يعني انتوا بتشتغلوا نفس الاسطمبة بتاع الاستيراد دلوقتي. ايوه هي ماشي الشغل ده زي الاستيراد بالظبط. ماشي يا زعيم. ماشي يا رومي.